قلبي للأحباب متسع، ما فرق البعد من في الحب قد جمعوا. نامت على كتف الآباء أعيننا، وما حصادهم إلا الذي زرعوا. يا واضعين على هذا الفؤاد يدا، يوصيكم الله، يوصيكم الله، يوصيكم الله في الأولاد فاستمعوا. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة الأكارم، نمضي وإياكم في برنامج يوصيكم الله في أولادكم. هذا البرنامج في شهر رمضان المبارك نسلط الضوء من خلاله على جانب من الجوانب التربوية في تربية الآباء لأبنائهم. اليوم أتحدث عن الاهتمام بتربية الأطفال والأبناء منذ نعومة أظفارهم. حقيقة أيها الإخوة الكرام، إن إهمال تربية الطفل منذ الصغر إنما يؤدي إلى الانحراف في المستقبل. قالوا قديما: العلم في الصغر كالنقش على الحجر. الآن غزتنا وسائل التواصل وجعلت في أيدي أبنائنا أشياء ربما لم نعد نستطيع السيطرة عليها. الأبناء الآن ابن سنة وابن سنتين وثلاث وأربع وخمس حتى 10 حتى 15 حتى أكثر، إنما يمسكون في أيديهم ألعابا ربما لا تنتهي لا بساعة ولا بساعتين ولا بثلاث. لماذا أذكر ذلك؟ الطفل صحيح يلعب، وصحيح يجب أن يكون له وقت مخصص للعب، ولكن لم يعد هناك وقت مخصص للعلم. هذا العلم الإمام الشافعي كان يحفظ كتاب الله عز وجل وهو ابن 7 سنين. النبي عليه الصلاة والسلام لما أتى إلى المدينة المنورة أتي له بزيد بن ثابت الأنصاري، عمره 11 سنة، 11 سنة يعني بالصف الخامس. هذا الصحابي يحفظ من القرآن الكريم 17 سورة يتقنها، سواء من القصار أو من الطوال أو ما بينهما، يعني 17 سورة. نحن الآن أولادنا يعني ربما أحدهم لا يجيد أن يتكلم باللغة العربية. جلست مع شاب عمره 17 عاما، قلت له: اكتب لي موضوعا من 5 أسطر باللغة العربية، فما استطاع. أين نتعلم نحن إذا لم نعلم أبناءنا في الصغر أدى ذلك إلى انحرافهم في الكبر، سواء التعليم العلمي الكوني أو التعليم الأدبي. التعليم الأدبي، الإنسان سبحان الله يتعلم وهو ابن يوم، وهو ابن يومين. قيل إنه الإنسان يتعلم وهو جنين في بطن أمه. المشكلة الكبرى أيها الإخوة الكرام، وخاصة يعني في بلاد النزاعات وبلاد الأزمات ومن بينها بلادنا، قرأت في تقرير الأمم المتحدة أن هناك 87 مليون طفل يعني بلغوا 10 سنوات وهم لا يعرفون أن يكتبوا الحروف. هذه مشكلة، وأي مشكلة في بلاد الأزمات. هلأ إذا كان ما تعلم الحرف، أيضا ربما أقول أنه لم يتعلم القيمة الأخلاقية. لذلك الفترة الذهبية لأن يتعلم أبناؤنا هي فترة ما بين السنة والسنتين والثلاث والأربع والخمس، ولكل مرحلة من هذه المراحل يعني لها أسلوبها ولها طريقتها ولها عادتها. لا تظن أنه فقط هو التعليم بالتلقي. هذا الذي عمره يوم
لو كان عمره 6 أشهر، هلا اللي الله عز وجل رزقه مولود 6 أشهر يستطيع أن يكاغيه وأن يتكلم معه فيبتسم، أي أنه يعي. لذلك هم يعون المشاهد التي حولهم. لذلك ما أجمل الآباء عندما يعني يبدأون بالتربية. حقيقة التربية لا تبدأ فقط هنا في التوجيه لما يكون عمره 3 سنين و4 سنين، تبدأ بقول الله تعالى: رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. قبل ما يجي على الدنيا، قبل ما يجي على الدنيا نهتم به. عندما يأتي إلى الدنيا ويعني ينزل من بطن أمه يؤذن له في اليمين بقول الله أكبر الله أكبر. هلا هون نحن عم نربيه، هو يسمعها ولكن لا يستطيع يعني أن يعي يعني فحواها 100%، ولكنه يدرك كنهها. ما أجمل أن نعلمه أول ما ينطق أن نعلمه كلمة الله. كثير من الآباء، وحتى أتذكر يعني أن الإخوة الصغار وربما يعني أغلب الآباء والأسر أنه قبل ما يتعلم بابا وماما إنما يتعلم كلمة الله، يتعلمها لفظا ثم يتعلمها قلبا ثم يتعلمها عقلا. صلاح أبنائنا إنما يكون في الصغر، فإذا كبروا فات القطار. في شيء ما بيتعلموا إلا في الصغر. العلم في الصغر كالنقش على الحجر، والعلم في الكبر كالنقش على الماء. في أشياء يا غلام، الغلام عمره 7 سنين 6 سنين، هكذا كان النبي عليه الصلاة والسلام: إني أعلمك كلمات. شوفوا الأدب النبوي وشوفوا الرقي النبوي. ما قال له حعلمك صفحات، حيجيب لك صفحة وأنه مثلا تقرأها، لا، إني أعلمك كلمات. احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. هذه الكلمات التي قالها النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله ابن عباس. أيها الإخوة الكرام، هناك رجل اسمه سليم ابن أيوب. هذا كان يافع، كان عمره 6 سنين 7 سنين، وهو من بلاد فارس، يعني هو بالأصل غير عربي. جلس إلى قوم وهم يقرؤون القرآن الكريم وهو يستمع إليهم وهو مسلم. هذه القصة في القرن الرابع من الهجرة، لما فتحت بلاد فارس وانتشر فيها الإسلام ووصل المسلمون يعني إلى ضواحي الصين. طبعا كان ذلك في القرن الأول الهجري، ولكن يعني صار الإسلام في تلك البلاد. فأراد أن يقرأ القرآن مع من قرأ فما استطاع، استعجم، يعني لسانه أعجمي. قال له الشيخ: اذهب إلى أمك، اسمعوا، اذهب إلى أمك واطلب منها أن تدعو لك أن تتعلم العربية. روح. المفتاح وين؟ المفتاح عند الآباء، المفتاح عند الأمهات. ذهب إليها وطلب منها الدعاء كما قال له الشيخ، ثم ذهب وتعلم ودأب وصار من أهل القرآن، وذهب إلى بغداد وذهب إلى البصرة وذهب إلى مكة وإلى المدينة، وصار من أهل القرآن ومن أهل القراءات، ثم عاد إلى بلده. يعني رأى أقوام يجلسون ويتعلمون القرآن، ومن بينهم يعني شاب أصابه ما أصاب سليم ابن أيوب في صغره، وكان لسانه أعجمي، فما استطاع أن يقرأ الفاتحة. قال له: يا بني اذهب إلى أمك واطلب منها الدعاء. طبعا الدعاء مع العمل، الدعاء مع العلم، الدعاء مع الجد، الدعاء مع الدأب. إنما لذلك العلم في الصغر. لسانه أعجمي فأصبح عربيا فصيحا مبينا ببركة الأم وببركة التعلم في الصغر. أيضا أيها الإخوة الكرام، لابد من أن نكون حريصين على أن يكون عندنا الجد والدأب
في متابعة أولادنا، وخاصة في الفترات الأولى. فهناك أشياء: هذا لا يأكل بيمينه، هذا لم يسمي الله عز وجل، هذا لا يحسن ترتيب سريره، هذا لا يحسن يعني أن يعني يطوي ثيابه، هذا لا يحسن أن يصف نعليه، هذا. لذلك كان السلف الأول عندهم مؤدبين. كم أشتهي أن يكون هناك كما كان في الزمن الأول شيء اسمه مؤدب، كانوا يؤدبون الأولاد. يعني هو معلم ولكن يؤدب، لأنه بعض الآباء غير متفرغين. هلا نحن بنحط أستاذ لغة إنجليزية لأولادنا، أستاذ لغة فرنسية، أستاذ فيزياء وكيمياء والرياضيات، وفي المراحل الانتقالية في التاسع والبكالوريا يبذل الأب الآلاف، يمكن بهذا الزمان الملايين، يعني يصل إلى المبلغ أكثر من مليون ومليونين، من أجل أن يجد ابنه قد تحصل على درجة راقية. طيب، هل تنفق من مالك من أجل أن تؤدب ولدك؟ كم يقصر الآباء في تربية أبنائهم؟ يبذلون المال والآلاف وربما الملايين من أجل أن يجد ولده وقد حصل على درجات لا بأس بها، خاصة في التعليم الانتقالي في التاسع أو في البكالوريا أو حتى في الجامعة. نأتي بأستاذ الإنجليزية والفرنسية والرياضيات والفيزياء والكيمياء والعلوم، و بعض الأشياء الأخرى مثل الأستاذ اللغة العربية. سوف أقول لكم كم كان يهتم الخلفاء بشيء اسمه المؤدب، وكم نفتقده في هذه الأيام. يا ريت مراكزنا التربوية والتعليمية فيها مؤدب. يعني إذا لم يجد الأب وقت ولم يجد سعة في وقته أن يلجأ إلى المؤدب. أنت تبذل الآلاف المؤلفة في أستاذ الرياضيات والإنجليزي والفرنسي والعلوم والفيزياء، هل تبذل من المال من أجل أن تؤدب أولادك؟ أيها الإخوة الكرام، كم نحتاج إلى الدأب والجد والتعب على أولادنا من أجل أن نرى ثمرة أدبهم وأخلاقهم. كم نحتاج إلى المؤدب. المؤدب الحق هو الأب والأم، لكن في الزمن الأول كانوا يستعينون بمؤدب. مؤدب يعني أستاذ خصوصي. هلا نحن في عنا أستاذ خصوصي في الرياضيات والإنجليزي والعربي والفيزياء والكيمياء والعلوم والتاريخ والجغرافيا وهذه المواد. هارون الرشيد كان عنده مؤدب. إذا كنت الآن أنت تبذل الحصة ب10,000 ب5,000 ب6,000 من أجل حصة في جزئية في درس معين، الأولى أن نأتي بمؤدبين. كم أتمنى وكم أشتهي أن يكون هناك مؤدبين في المراكز التعليمية، ولكن ليس بهذه الكثرة. أن نأتي بإنسان يعلمهم القرآن، خاصة أبنائنا في الغرب. قاعدين مثلا أنتم في الغرب المدارس لغة إنجليزية، هلا اللي صار له 4 سنين و5 سنين و10 سنين و8 سنين، هلا ابنك يتعلم الإنجليزية والفرنسية أو اللغة التي في بلده. من يعلمه القرآن؟ مهما بذلت من المال ومهما بذلت من الوقت ومهما بذلت من الجهد، فأنت تبذل رخيص من أجل غالي. نعم، هارون الرشيد بعد انتهاء الدرس قدم وليمة للإمام الكسائي الذي هو مؤدب الأمين والمأمون، وكان حجة في اللغة العربية وفي القرآن. ثم صب على يديه الماء فقال له: هل تعلم من يصب على يديك الماء؟ قال: الله أعلم. قال: أمير المؤمنين. فقال: أكرمت العلم يا أمير المؤمنين. ولما هم بالخروج بدأ الأمين والمأمون، هدول طلابه، ولكن هن صاروا في المستقبل إنما هم أمراء. الأمراء تعلموا عند أهل العلم، بدأوا عند خروج الإمام الكسائي يتلقفون حذاءه، هذا بده يقدم له الحذاء وهذا بده يقدم له الحذاء. فحكم بينهم والدهم هارون بأنه كل واحد من بيناتهم يقدم، واحد يقدم النعل اليمين، واحد يقدم النعل الشمال،
ومن أجل توقير وتبجيل العلم. لذلك يجب أن نهتم بالولد منذ نعومة أظفاره حتى لا ينحرف في المستقبل. اليوم سلطنا الضوء على تربية الأولاد منذ نعومة أظفارهم، ألا نتركهم. لا تقول هذا ابن 2 ما بيعرف شيء، و3 سنين اتركه عم يلعب، و5 سنين اتركه مع رفقاته، و7 سنين. إنه يتعلم في هذه السنين ما لا يتعلمه في سنين عمره، يتعلم وهو في بطن أمه. الأم التي تسمع القرآن وهي حامل ولدها يسمع القرآن. الولد عندما ينزل من بطن أمه ويؤذن له، هذه عقيدة، إنما يسمع الأذان ويسمع الإقامة. نحن عم نعلمه الصلاة وهو ابن يوم. هذه أشياء يجب أن نعرفها. العلم في الصغر كالنقش على الحجر. لا نتركهم حتى لا يفوتنا القطار. والتربية حتى في الصغر تحتاج إلى جد، وتحتاج إلى تشاركية بين الأب والأم، وهذا مشروع. يعني يجب أن يكون في ذهن كل شاب يريد أن يقبل على الزواج. الآن هناك مؤسسات تربوية. هناك مؤسسة اسمها مركز قيم في وزارة الأوقاف، إنما هي تمهد الطريق لهذا الشيء الذي أتحدث عنه، من خلال تأهيل الشاب الذي يقبل على الزواج في أن يتعلم كيف يربي ولده في الصغر. هلا زحمة الحياة بيجي الإنسان بيتزوج وبصير عنده أولاد بيقول لك والله ما كنت أعلم. لذلك تعلموا قبل أن تسودوا. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من المقبولين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نامت على كتف الآباء أعيننا، وما حصادهم إلا الذي زرعوا.